السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم على قناة الأعشاب دواء لكل. اليوم بإذن الله في هذه الحلقة سنتعرف عن الأمراض التي تصيب البروستاتا، وما هو علاجها، وما هي الأطعمة التي يمكن تناولها، وما هي الأطعمة التي يجب على المريض تجنبها. وسنقدم كذلك نصائح للوقاية، وفي آخر الفيديو سنقدم لكم وصفات وطرق علاج البروستاتا. بداية بالتعريف بالبروستاتا. تعتبر المشكلات والأمراض المتنوعة التي تصيب البروستاتا من أكثر الأمور التي تقلق الرجل وتجعله يعيش في هاجس دائم لتجنب التعرض لها. إن تضخم البروستاتا الحميد هو اضطراب يصيب عادة الرجال بعد سن 50 وكبار السن. البروستاتا هي غدة صغيرة في شكل حبة الجوز في الجهاز التناسلي الذكري كما تشاهدون على الصورة، وتحيط مجرى البول أسفل المثانة البولية، وتصنع السائل المنوي للسماح بنقل الحيوانات المنوية. مع التقدم في العمر فإن خلايا الغدة تبدأ في التكاثر، مما يؤدي إلى تضخم البروستاتا كما تشاهدون. وعلى الرغم من أن السبب الدقيق غير معروف، إلا أن التغييرات في الهرمونات الجنسية الذكرية مع التقدم العمر يكون سبب رئيسي. وعندما يصل الرجل إلى سن 40 عاما تستأنف غدة البروستاتا النمو مجددا، وظهرت الكثير من الدراسات التي تطرقت إلى إمكان تفادي إصابة البروستاتا بأي مشكلة من خلال اتباع نظام غذائي صحي يحمي الجسد. فعلى الرجل إدخال التغييرات الغذائية على نظامه الغذائي، وتجنب بعض الأطعمة الغنية بالدهون وبعض المشروبات والتي سنتعرف عليها في هذه الحلقة. ولنتعرف على أعراض البروستاتا والمأكولات التي تضر بها، وكذلك المأكولات الصحية التي يجب تناولها، سنقدم لكم هذا التقرير. قد تكون أعراض البروستات في البداية خفيفة نسبيا، نظرا لأن عضلة المثانة تكون قادرة على مواجهة الضغط الواقع على الإحليل، ولكن كلما مر وقت أكثر تزداد المشكلة تعقيدا. ومن الممكن ظهور العلامات التالية: صعوبة البدء بالتبول ونزول قطرات من البول بعد الانتهاء، مصحوبا بالشعور بعدم فراغ المثانة بشكل كامل. وقد يؤدي تضخم البروستاتا إلى مجموعة أعراض أساسية كالألم عند التبول أو الألم في منطقة أسفل البطن، وعدم انتظام جريان البول، وانخفاض كمية البول أو التبول على شكل تنقيط. التبول الدائم واللا إرادي، الأمر الذي قد يؤدي إلى اضطراب النوم، لأن مصاب البروستاتا يحتاج فجأة إلى التبول في منتصف الليل ويعاني صعوبة في ذلك. ومن الممكن تفادي تعريض البروستاتا للمشكلات من خلال تفادي بعض المأكولات التي تضر بها وتعرضها للالتهابات والأمراض المتنوعة، تماما كما يمكن تحسين وضعها من خلال تناول بعض الأطعمة الخاصة. ومن أبرز المأكولات التي يجب تفاديها الأطعمة الغنية بالدهون المشبعة والأطعمة العالية الدسم تؤثر في البروستات ويجب تجنبها. ويجب الابتعاد كذلك عن منتجات الألبان الكاملة الدسم مع التحول إلى منتجات الألبان والحليب الخالي من الدسم، والحد من استهلاك الدهون. وكذلك الابتعاد عن مشروبات الغازية والكحول، والتي يمكنها أن تزيد من الرغبة الملحة في التبول، وبدورها يمكن أن تجعل البروستاتا تتضخم بسرعة أكبر، مما يجعل الأعراض المصاحبة للتضخم في البروستات تتفاقم. والمشروبات الغنية بالكافيين كالشاي والقهوة يجب تجنبها إذا كان لديك مشكلة في غدة البروستات. كذلك السكر والحلويات ممنوعة طبعا على مريض البروستات، إذ يحذر خبراء التغذية من أضرار الدهون المهدرجة لاحتوائها على ما يسمى بالأحماض الدهنية المتحولة، والتي تزيد من ارتفاع نسبة الكوليسترول المضر. الأطعمة المقلية واللحوم الحمراء
تزيد من خطر الإصابة بأمراض البروستات. وفي مقابل الأطعمة المضرة بالبروستات، تمت لائحة ببعض المأكولات التي تقي من الإصابة بأمراض البروستات، كالخضروات والفواكه الطازجة مفيدة للبروستات. وتفيد بعض الدراسات بأن القرع يطرد السوائل من الجسم ويعالج تضخم البروستات لغناه بالدهون الحامضة والمواد البروتينية والأحماض الأمينية والفيتامينات والأحماض المختلفة. وللتفاح أيضا فوائد في حماية البروستات وكذلك الأسماك. ومن الممكن أن يؤدي تضخم البروستاتا إلى مضاعفات خطيرة في حال وجود الحصى في الكلى أو في المسالك البولية جراء تراكم بقايا الفضلات والمواد الكيميائية على جدران المثانة. وإذا كان المريض يتناول أدوية مضرة للبول، يجب عليه أن يراجع طبيبه من أجل تعديل مواعيد الدواء حتى لا تؤدي لزيادة الأعراض البولية الخاصة بتضخم البروستاتا. والتعديل الأساسي يتمثل في جعل جرعة الدواء في موعد بعيد عن موعد النوم مساء، وأحيانا قد يقوم الطبيب المعالج بتغيير الدواء المضر للبول لنوع أخف. بعض النصائح سنقدمها لمريض البروستاتا. أولا، يجب تجنب حبس البول لفترات طويلة والاستجابة بشكل سريع عند الشعور بالرغبة في التبول. كذلك محاولة عمل روتين لأوقات التبول اليومية من خلال الاعتياد على الذهاب للحمام كل بضع ساعات قد يساعد على تخفيف الأعراض. الانتظام على ممارسة الرياضة يساعد في تخفيف أعراض تضخم البروستات الحميد. عدم الاستعجال أثناء التبول يساعد كذلك على تقليل مشكلة نزول قطرات البول بعد الانتهاء من التبول. التدفئة الجيدة وتجنب التعرض للبرد يساعد على تخفيف أعراض تضخم البروستات أيضا. عدم شرب كمية كبيرة من السوائل على دفعة واحدة، وتقسيم السوائل على مدار اليوم مع تقليل كمياتها في المساء قبل النوم. وفيما يلي سنقدم لكم أهم طرق علاج تضخم البروستاتا. وبهذا نصل إلى نهاية حلقة اليوم. المرجو الاشتراك على قناة الأعشاب دواء لكل داء بالضغط على زر سبسكرايب مثل هذا الذي يظهر أمامكم على الصورة وستجدونه أسفل الفيديو. ولا تنسوا مشاركة الفيديو مع أصدقائكم حتى يستفيد الجميع مع الضغط على زر الإعجاب للفيديو. والمجال مفتوح للجميع في طرح الأسئلة في التعليقات على هذا الموضوع.
وسيتم الإجابة عليها بإذن الله. هذا الحبيب كبير من قناة الأعشاب دواء لكل داء، يحييكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.